قوله جل وعلا: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. إن كون الإنسان يعطى حظا من علم من دلالة توفيق الرب تبارك وتعالى له، لكن الله يخاطب في هذه الآية أعلم الخلق بالله نبينا صلى الله عليه وسلم، فيقول له: ولا تقف ما ليس لك به علم. وإن من أعظم الكذب أن يكذب الإنسان ويفتري على الرب تبارك وتعالى. من أعظم الكذب أن يكذب الإنسان على الله. ومن رزق العلم الحق رزق الخشية، ومن رزق الخشية خاف أن يقول على الله ما ليس له به علم. فبادره وخذ بالجد فيه، فإن هتاكه الله انتفعت، فإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد رأست، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. ذكر الناس من قبلنا أن العرب في جاهليتهم كانوا يعمدون إلى رجل يقال له عامر بن الضرب العدواني، يحتكمون إليه في جاهليتهم إذا اختلفوا. فجاءه مرة وفد من إحدى القبائل فقالوا: يا عامر، وجد بيننا شخص له آلتان، آلة الرجل وآلة الأنثى، ونريد أن نورثه، فهل نحكم له على أنه أنثى أو نحكم له على أنه ذكر؟ فمكث هذا الرجل المشرك 40 يوما لا يدري ما يصنع بهم. وكانت له جارية ترعى له الغنم يقال لها سحيلة، فقالت له في اليوم 40: يا عامر، قد أكل الضيوف غنمك ولم يبق لك إلا اليسير، أخبرني. فقال: مالك ومال هذا، انصرفي لرعي الغنم. فأصرت عليه. فلما أصرت عليه الجارية أخبرها بالسؤال وقال لها: ما نزل بي مثلها نازلة. فقالت له تلك الجارية التي ترعى الغنم، قالت له: يا عامر، أين أنت؟ أتبع الحكم المبال، أي إن كان هذا الشخص يبول من آلة الذكر فاحكم عليه أنه ذكر، وإن كان يبول من آلة الأنثى فاحكم عليه أنه أنثى. فقال: فرجتها عني يا سخيلة. وأخبر الناس. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله معقبا على هذه القصة، قال: هذا رجل مشرك لا يرجو جنة ولا يخاف نارا ولا يعبد الله، ويتوقف في مسألة 40 يوما حتى يفتي فيها. فكيف بمن يرجو الجنة ويخاف النار؟ كيف ينبغي عليه أن يتحرى إذا صدر للإفتاء وإذا سئل أمرا عن الله جل وعلا؟ ولقد أدركنا شيخنا الأمين الشنقيطي رحمة الله تعالى عليه في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وثبت عندنا أنه قد جاءه وفد من الكويت يسألونه مسائل شرعية، والرجل في آخر أيام حياته، ولو قال قائل آنذاك إنه ليس على وجه الأرض آنذاك أحد أعلم منه لما ابتعد عن الصواب. ومع ذلك لما سألوه قال: لا أدري لا أدري لا أدري. فلما أكثروا عليه غير هيئة جلسته، ثم قال: أجيب فيها بكتاب الله. فانتظر الناس الجواب، فقال رحمه الله وغفر له: قال: أقول كما قال الله: ولا تقف ما ليس لك به علم. فلما أكثروا عليه رحمه الله قال فلان كذا وقال فلان كذا وقال فلان كذا، أما أنا فلا أحمل ذمتي من كلام الناس شيء، لا أدري. هذا وهو بمنزلته وعلمه رحمه الله تعالى. والمقصود في هذا موعظة لكل من صدره الله، لا يغتر بكثرة حضور الناس له، أو لا يجب عليك أن تجيب إن كنت لا تعلم. ولقد قالت الملائكة وهم الملائكة عند ربها: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. ومن دلائل الخشية والتقوى أن لا يقترب الإنسان هذه الحجز، وأن يقف عندما أوقفه الله جل وعلا عليه، فلا يقول على عينه ما لم ترى، ولا يقول على سمعه ما لم يسمع، ولا يتحدث على لسانه ما لم يقل. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.